سي مسفن بأخا أي العالم سي مسفن لقمات كوي لقمات إيو انتاي بايدي العالم دا قل عفو دفينا يا وري تاي غزارب زلها سي مسفن حتى حدا خطهم عمونغو حزب تقراي نزبي إرتران حوز والعو كوي بأخا أي العالم ولن من أنا قال إلي يودي تبي بما أن العالم سي مسفن هو سيم بأخي اللعن سواء يلن ديوة أب تجارو أبتناي تجراي بوليتيكا نايسيم ليجاسي أتو سيم ناتو ليجاسي كهلو خيلي بوغن إرتا أتو سيم ناتو ليجاسي جن حماقي ስለዚህ ሕጂ ጽምዶ ስለ ዘገብርናስ ጎይታ ይስዩ ኢልና ክንዛረብ ወይ ከም ሓደ ፈጣሪ ክንሪኦ ይንኽእልና ወዲ ጣባ ይቕረታ ኸብል ምንቲ ትጽምዶ ክበሃል ይቕረታ ኸብል ህዝቢ እውን ትፅቢት ይገብር ኣለኹ ማለት እዩ ይቕረታ ዘይብል ተኾይኑ ዝህቦ ምላሽ ከዓ ዝያዳ ሕማቕ ይኸውን ንትጽምዶ ዘየባላሹ ግን ወዲ ጣባ ጥራሕ ኣብ ፐርሰናሊቲኡ ፎከስ ገይረ መልሲ ክህቦ እየ ኮይኑ ግን ቅድሚ ኣነ መልሲ ምሃበይ ሕዚ እውን ህዲ ኢሉ أستبهلو نتوتمدو نخبل ترجعجعو يقرأ حتت بزي قطامي حزون دقيمة حتت يقرأ حتت له أول ونوزي دفيت خبر له نايتمدو أكلات خلو سوات اليوم ودتابع حزون يقرأ نخبل دفيت خبر له تثبيت خبر له مخنياتو أفتنا يلوم معلت لا ولوم معلت ده تصبح ناي فيديو سرحته مستعان سوا الناس تقول بشلوخا التحيزوز تزار وزروا نملا نهزب تجراي نكبر هزب تجراي زوارد زنقاشش سلا زخونه نهزب تግራይ بمشرفة زبلع يلو بحفشة زواردو زصرفو سلا زخونه نزياون حاويسو نتانا يصمدو التزارواون نزياون حاويسو يقرأتا نخبل هزوين عدل يهول بقلت خجبر انت زكال السوم ين بقى صمدو زغبو زلو تهزب خات يسعبو له سرح له لذي قرب اب كمزيتات كا كما بسوشيال ميديا تتقام بمخانكا بتي صمدو ندغيفكا نصمدو خساينا غبركا بتخاص رهغدف غلخ تبلسي قرب رعايته وحطت لين ثانك يو ابشركا سرغ عرقي انكي راينا تخونتات خراغاقاينا نمبر قرب بلاك الله قرب غزي حبوبو صار سلام كبلاك الله انا تمسيلك وسرغ عرقي ناب زي زي ناب سلام تمتين اناس ميسر نكون ايكونا غلا نكون ايكونا ناب سلام تزيد لسلام تخوين يغير تاي شي ما يكون كمان بعبي اندا غسغسنا شي مغير انت يسكفلنا وصار غير يغيري ريحه صمداويان وسنتينا ريحه صمداويان ود سرغاي مالسي انت نزيا زبل عقل يتصا نحوحات مرحت صلئه نشعبيا صلئه ازي بوليتيكال اوفشاتي اغاطامي حاونا يسيف كارزل صار هندف نابلكا مسجدف صمت صراحه يكون تي ريكوماند زغبره صبح زربا انا بفصوم ايقبلون يسيف بزح جزتا امسولنتي صار هندف كنكا مسجدف ذكاء بوليتيكا زندناتات صراحه يكون كم سلازي غبنات ناي شعبيا كنقدفو ينخلينا نحنا جنودي يسيف صار هدفسي اسم كقيرت بلا نيركا معناته سم غيارن مس تግራይ تعاريكم صمدو غيركم شغلنا يفات فتح مالت አይኮነን نحنا مس تግራይ ስለስተባስኩም ወይ مس تግራይ ስለስተዓረቁም አይኮናን ኖ دحن امونغو دي بلكا ترادادينا اينا مس يوسف والحنتي نسو مليسليو انا حتيتي ناتو وكلنات دليا يكونتن زيا ترادادينا ودينا كالنات كاريتو ግን ተዛረባት ያ ናይ ወጣባ صنح ምክንያቱ ታምሲልካ አሁን ኮምልሰል ካለን ማለት ምክንያቱ ታናት ካዘራው ያን አዴባትን ሄጄ ወሞ ጽናን ኖ انا ንዑ ተዛሪበዮ ስለዚህ ብኒ ምሶ ተራዳዲና ኣለና እዚኦም ዝመርዑ ወጽሙ ደለ ህዝቢ ዝመርዑ ዘሎ ሰንበት እውን ክንርከብስ ኩልና ይተበሩ አክቲቪስቱ
جاينت ميدياتات كم ددبيت زبلاون كركباي دكتور كون حقوما يكون كتزل فيها بهاجري انت متيخاني كتل تلك خمطوط ناي فرناش فوقسوم زقرم دونقورو إيخا إلوم يوم دكتوريت إلوم أب كلن مداماتو بزعوات مرتي تزارب حنتنا يمهور سنة مقبار دما ريالو يفلتن نميكرايا أنبب كله سميعي يلو نلفعتي أنبب كله سميعي يلو نعيكو أنبب أيبلنن انديو كندتي حسخاز مسل شور عين خاز غون مسحفتي امبي ببلو بزعبا نباب انتقل شور عيني زل حسخاز مسل يلو تزي هاللي بكاتساقا مندي دكتور كون كالي يخون كزل فكا ايلو كم توت ناي فرناش توت زمسلني كوم خفتلت لك ايلو بزخون خوينو حسب ترجم زي ولو مخان خريقكم سلازا حسبكم بركم نجار يكون نزي هاي لغزارب كله قوم نجار يلو انت زي قصرانيرو لا دقت هتال صوم دس سلهايله نهايله مصرف صوم ده يكونن حزب سلازم مرحو يقصل له تصوم ده سنبت قاس كقاعدي يقصل له حزب سلازم مرحو يوتيوبرات يوم زياتهم بتلفزيون دا زي اتم مخمد دبيت كفيلو $10,000 كفيلو زي ما اتول خمسو لزل بتلفزيون زي محلفو هايله نت حزبي اي تفرح حزبي اي تسقى حزبي زبير ترى يكون حزب تግራይ كسقي يقولن طرح تسلام كيتملطو حزب حزب رخبي بموران እንዳደገፈ ተን ኣብዚ ዝቀርባ ዘሎ ሓሳባቱን እንዳመርመረ ይርአየን ሲሉ ከም ዘለዎ ይሓጠውን ይብል እንዳመርመረሪዩ ታተዋጽ ይግበር ባለ ሕዚ በሃገረ እንተ መጽኻኒ ዶክተርኩም ካልእኹን ከዘልፈካይ እንዲሉ አነ ከበሃገረይን ህዝበይን እንተ መጽንስ ስለ ሃገረይን ህዝበይን ምዝራበይ ዲዘውቁሰን ዘሎ ክልተ እንደን ተንሓሳ ተንዘኹረዮም ክልተ ኣርባዕተ እንደን ተንሓሳብ ክልተን ተንክስተት ከዓ ክልተ እተን ሓሳብ ታሕንቲ ብምሁራን ኣደግፍዎ ምባል እንታይ ማለት ህዝቢ ክፈልጦ ደልየ ሕጁ ንምንታይ ኢና ደጋጊምና ንዛረቦ ሶም ስለ ዘቕረቦ ኣይኮነን ከምቲ ሕዚ ዝረኣኹሞ ናይ ቆልዓ ፀወታ ስለ ተዛረበ ኣይኮነን ናይ ግድን እዩ ቅደናገፅ ናይ ግድን እዩ ስለ ሃይለ ክሰርሕ መስቀል ዝረኣየ ሰይጣን ምህዳሙ ወይ ዕግርግር መዋሉ ይጠርብ 28 ዓመት ሙሉእ መሬት ትግራይ ናይ ተቃወምቲ ኤርትራ መዐንደር ኮይኑ ሬጂም ቼንጅ ተባሂሉ ኣብ ትግራይ ከም ድለዩ ወዛዕዛዕ ክብሉ ከለዉ ድሕሪ ፅምዶ ግን ተቃወምቲ ናይ ኤርትራ 1200 ኪሎ ሜትር ከም ድርሕቁ ጌርናዮም ኢና ውፅኢት ቃልስናትና እዩ ናፅና እዩ ኣብ መንጎ ክልቲኡ ህዝብታት ደሎ ናይ ሰላም ምሕዝነትን ፍቅርን ክዓቢ እንድሕር ኮይኑ ድማ بوغن إيرترا صار تግራይ ዝኾነ ምንቅስቃሳት بوغن تግራይ ውን صار إيرترا ዝግበር ምንቅስቃሳት ደው ክብል ሓደ ካብቲ ናይ ሶሊዳሪቲ ውዕል እዩ ኣብ ጽሑፍ ይስፈር ኣይስፈር ብዘይገድስ ንፈራረመሉ ኣይንፈራረመሉ ብዘይገድስ በቃውማ ናይ ስምምዕ ግን ክልቲኡ ህዝብታት ዘይምትንኻፍ ናብ ውግ ናብ ግጭት ከእትዎ ዝኽእል ነገራት ዘይምግባር ካብ ዝብል ሓደ ፕሪንሲፕል ይመስለኒ ስለዚህ ብናይ ትግራይ ኮንቴክስት ይትራእዮ ብናይ ኤርትራ ኮንቴክስት ተርእየ ግን ኣነ እዞም ትማሊ ኣብ ትግራይ ኮይኖም ዘዋጣውጡ ነበሩ 28 ዓመት ረጂም ቼንጅ ንገብር ኣስመራ ዝብሉ ነበሩ ሲ ፀራሪግና እኮ ናብ ብልፅግና ከም ዝኣቱ ጌርናዮም ኢና ከምቲ ንስኻ ፀራሪግካ ንበዓል ጻድቃንን ጌታቸውን ባንዳታት ናይ ብልፅግና ኢልካ ሰጎካ እዮም ንሕና እውን ባንዳታት ናይ ብልፅግና ኢልና ሰጉግናዮም ኢና ሓደ ንሓደ ማለት ስለዚህ ትግራይ መዐንደሪ ተቃወምቲ ናይ ኤርትራ ኣይትኸውን እያ ድበል ኩሉ ምክንያት ንሱ እዩ ኤርትራ ከዓ መዐንደሪ ተቃወምቲ ናይ ትግራይ ኣይትኸውን እያ ብማዕረ ደረጃ ክሪኦ ከለና ማለት እዩ ስለዚህ ብኮንቴክስት ሓደ እቲ ደደቢት ድብልዎ ባይደወይ ደደ ተፋር እዛ ናይ ትማለ መልእኽቲ ንህዝቢ ትግራይ ዝዛረቦ ዘለኹ ህዝቢ ትግራይ በዚ ሕማቅ ተሰሚዕዎ ተኮይኑ ብግልፂ ኣነ ይቕሬት ሓቶ ኣለኹ ንህዝቢ ትግራይ تملخت جن حزب تجري نبرن بخوم أخرج على حزب تجري تسفى جبر جون
بجهاتكم دي تدولوا حجون هزب تقراين هزب إيرتران نابت سلامة ومعرف كبصحو زخل سراح بزخ عنك أرسل زي كلنا إيدي إتكايلنا نزيناي تصمدو كنسرحلن كنحيلن قديتا يدبلنا مالتي سبات كقاقا يغي اليوم كان مسمرك إلا يغي اليوم اتي علامة قلنا هزبتها الدليت اندحر كوينو كقصلي عقاتي يبلو كم تقول لك زيز نقرأكم بابور تقصلي بك أنا قلميتي هتخي هزب تقراين هزب إيرتران سلام اندحر دلينا بحقها كقصلو لي ترديكم قالوا كقصلو لي فمس أوروبان أمريكان زقورا زبئي اسكع زنكس يحنكس زول مسلا نود ورد إيو زملاخت سلازي أستغاخيلكم مرأي كألو يبلا اللغانة زي أونا بتاريخ يتقمت يا صباح نقو انتاي بحال نير انت تواهيلو زي يوم نداوصو يوم اوكي ينقر بانير يوخ بحال لزي نير تو ميتهم بوانا نت حوحات نمفراس هزو تقراي يقبر حوحات نمفراس هزو تقراي نبلعي يوهاب يزبازل حوحات كيتفرس قبر زغل تهزب سلا زغانه سلا تدليو أما أخل أفتن حزي قزيام محرار زم محرار زولا تقراي زلون حوحات نمفراس مغنيات غيركا حوحات كفرس يبزول مغنيات آتيغا نعو تطفو مغنياتو تحوحات النت ناي هزب تقراي مبرناي حوحات يكون تويان النت ناي هزب تقراي مبرناي حوحات راح يكون حوحات حانت مقلص يتويان النت يا ازي زي يفلت ولاون اندا فلطه بدحري دندرتو قلا زبل اب افان عربتنا اف غرغاد كوينوم بعلم درجاون بعل صادقان انتي يبلكم زلو رايو علم ولا هيوت حصاريا نصادقان نتم كالوت عبيتون هيوت حصير بعل غبر اسرات زغبرو زلو تنتانتا تريهم يو بقى ግብጽ ከመጣች አታሸንፈንም ግብጽን ኤርትራ ከድግፍያ ግብጽ እንተመጽ አይተሸንፈና ኒል ኢትዮጵያው ሆይኑ ቲፒካል ኢትዮጵያው ሆይኒ ይዛረብ ገብሩ አስራት ከንዶይና ጽንሕልና በዓል ጻድቃንኩም አነ በጣም ዘድንቆ ሓደ ጀጅ ኔሩ ምናልባት ካልኦትኩም እንተድንቆ ፍራንክ ካፕሪዮ ዝበሃል ጀጅ በጣም ዝፈትዎ ዘድንቆ እዩ ሂማኒቲ after ሰብአይ ንሱ የዝሪያን ሓሊፉ 80 ገለን ዓመቱ ኣብ ዝቀረበ ሓሊፉ أمريكان يرشعو نسخ موت كله بتعمي هيمان زبل ترجم ديفاين قبر زغل سبي نعاي بموياون بلوطيو فلوطيو بسبب أو نتون فلوطيو I think طالياناوي مساراتي مثلني جن أمريكاوي حليفهم زيهم هفتون حلافيو سلطانون حلافيو عدما حد صاريا ليغاسيهم تحزز بلا زلو يا تكون زلا አዲስ አበባ ሆንካ ወላ ወደረደው ጎተት እንዳበለ ብዛዕድ መዚ አኮይኑ ተሐስስ ብላ ዘለዎ አብናተይ ዕድመ ዘሎ ወለዶ በዛ ሚዛን እዚ አንተ መዚ አየን ሰቢን ወደ ወረደ ካፍታ ዝብላ ዘሎ ወጻ ዝምዝል ዓብይ ይኹን ህፃን ይኹን ማእኸል ዘሎ መንእሰይ ይኹን ዝበሃል ንወደ ወረደ ዝመዝነሉ ሚዛን ጽቡቕ ይኮነን ሌጋሲ ወደ ወረደ ኣብ ስልጣን ዝነበረሉ ይኹን ብህይወት ዘመኑ ዝነበረሉ ዝፈርሖ ኣነ ትናይ ቅድሚ ሕዝኒ 17 ዓመት ዕጥቃዊ ቃልሲ እውን እንዳሰረዘ እንዳደለዘ ታሪኹ ሕመቕ ስንፍና ሰንፈላል ንገንዘብ ንፉቃት ክትብል ህዝብን ዓድን ምሻጥ ክኸውን እዩ እዚ በዚ ደረጃ ይሪኦ ዘለዎ ንሱ እውን የዝብል ተንዘተ ናይ ኣብይ ኣሕመድን ናይ ወዲ ወረደን እዚአን እዩ ነይረ تنوانا والناس بحالا مالت كالوت برقصتو أب قربا وان تقبره بالعلينا زقور وجفجاف خمزي بحاسيوكم نيركم خمزي باقيركم نيركم زبل نسو بدفنو سئلة حالفة إن منتاي انتاي يوم غيرو منتاينا غيرنا نسومون نحنا نفولتينا حانتي شومن أي تقصن عباي سويت قروبيت نيرنا أنا زي حاصر العلم لندرت تواعي سومس قروبيتس زي تخكلنيا تاريخ ينغرو حاصر العلم وسيدهم محاديرهم دقتهم غروبيتن زي سن بينن ينزنبرا غن ودغالن
نيروون فاس حزي مس نجرني مني خمسة جيرو حصر بوسيدو حديرو قالت يلو ويبل نجرني وقع قايدة بزافاس قرص يبل مالي حرت عيلن قديبل كان زودي من كم زغورو أنن أو نجبر مسكال النفلت أو نجبر مسكال زبال بيت كريستيان الله في خبابينا الذي أنن أو نجبر مسكال إني نفلت إلين حزي إذا جيرنا زي جيروم قبل يدل نتايم جيروم تاي دليم يمكم جيروم تاي وصحهم تاي وصحنا تاريخ قوصيو حزو قوصو أيدلن officially ما راح تسكع زي وصوه تنزوص أنا ينا يدرون قاعتنا يكالين وصينا ينا لنا تخالي إجن تاي وصحهم من تايم حزو أويات بأويات كوينهم نريو لنا عينا بزغونا كوينو جن نصوم سلزقوا ينتكونه نحنا حدا يكون كل تزتفقنا حدا مليون كل 100,000,000 ناي إثيوبيا مالتي نعي at least نعي كومي سلازي حدا سب كل تسب نداولو بشفاتو نقطلو بشفاتو نقطفو زغورو ومزلو جغانونا حدا مليون كل 100,000,000 داول كيزو قطرو مانا سلازي اتم زطفوهم بغندو زاكل ጉድአት ከም ዝጎድና እየ ዝሓስብ ክወራረድ እንተኮይኑውን ከምቲ ናይ ጌታቸው ቃል ዳኸ ይኾን እምበር ከማይ ክትኮን 1 ሚልዮን 2 ሚልዮን ከጥፊ እየ ኢለ ሃይለ ይኮን ኢትዮጵያ ክትበልዓን እንተመፅያ ህዝቢ ክትበልዕ እንድሕር መፅያ ስኢልካ ይትፅበያ ፅኒሕልና እውን ነቕምጦ ስለ ዝህልወና በዚ ደረጃ ከም እንግምግሞ ሽፍታ የፍሪ ካሊእ የፍሪ ትጥፋኣት ናይ ኣብይ ኣሕመድ ምዃኑ ናይ 1 ሚልዮን ይኹን ናይ 100 ሚልዮን ይኹን